هاي شني؟ عركة من المشاهير وانا ما ادري؟ لا، سالفة واقفة. باوع. نصاب تنصب على بنات العالم. باوع باوع، راح اهديك هاي. نصاب تنصب على بنات العالم. راح اهديك هاي، تعرف شنو معناها هاي؟ عمي، هو ما النصاب، بس غير نفتهم السالفة. تعرف شنو معناها هاي؟ هاي هدولك اياها لازم، لان انتم المعضلين دائما تخرطون. يابا، شو القضية؟ هذاك الجو يصيح وهذا بدا ينطي ورد، شنو عركة مال رومانسية هي؟ واحد، تعرف شنو معناها من واحد يهدي الواحد؟ لك العالم تعرفني، انا تاج راسك، تاج يابا راسك. وداعت والدتي. هذا يعرفك. تعال تعال، من كان يصرف عليك؟ من كان يصرف عليك؟ اقول لكم هذول الظاهر بس لا اصدقاء، لانه شنو هذا يقول له اعرفك وانا اصرف عليك؟ شنو الفيلم؟ بلا خلينا نرجع فلاش باك. اليوم مطقمين دشاديش، لا غير شكل اليوم طالعين رب الكعبه. احنا شنو الدشاديش اليوم؟ غير شكل. شنو؟ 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 شنو طالع انت؟ بس شنو طاقية سوداء؟ لا حجي، ابيض بابيض ابيض. okay، الظاهر ان هم كانوا اصدقاء يعني، واحس انه بيناتهم موده، يجوز بيناتهم زاد وملح يعني، ايش خربهم؟ معقولة بنات يعني، يجوز سوالف مكسرة، الله اعلم يعني صراحة يا شباب. اخيرا وليس اخرا لقيت واحد يشبه لي. يشبه لي. بس راسك فوق. راسه اكبر وعيونه خضر. اني باعوا شباب، عيونه خضر، عيونه خضر، بس ناسين بالحمام. والله يا شباب، اشوف يعني بيناتهم ضحك وكذا، يعني ما اعرف شنو خربهم الامانه، ما اعرف يعني، يجوز دخل بيناتهم شيطان، ممكن بنيه، ممكن فلوس، ممكن ما اعرف يعني صراحه، بس هم يقولون على سالفة عرف هذا الولد. يعني صراحة انا اشوف فرانكو ان انا غلطان، اذا ممكن غلطان على العرف، لانه صراحة العرف خط احمر، يعني اغلط على كل شيء بس العرف والاب والام لا، too much. شو رايك؟ كثير حلو مع مكياج شو وياه؟ ايه، قاعد اقول لك كثير حلو مع طقم الماس. البسه مع باروكه. صراحة شباب، كنت ناوي اسوي فيديو على سالفة نار وهاي اللي يمها تالا سفران مش زفرة مش اسمها، يعني من اليوم قلت انا اليوم راح اسوي طن محتوى، بس مع الاسف يعني شفت عركة وقلت لا، لابد ان اكون شخص الشر. المهم شباب، نرجع لموضوعنا. يعني انت تالا من صورتي هاي الصورة وطلعت رجلك بشرفك، يعني شو يسمونه؟ يعني على اساس نغرق، يعني نغرق، شنو نغرق؟ نسيت الكلمة. المهم شباب، الظاهر انه الفيديو راح يكون جدا طويل، لذلك قبل لا يبدا بالفيديو تجيب لك شيء تاكله للامانه، وحاول انه تشترك بالقناه، لانه هاي الاحصائيات قدامك حرفيا وايد يشوفون الفيديو لكن ما حد اشترك. يا اخي اشتركوا يرحم والديكم يا شباب، خلينا نوصل 10,000 مشترك، ما ضل شيء. وحط like بدربك، يا ريت انه تعليقك يخص هذا الفيديو، بالله عليك لا تقول لي استمر، اعرف استمر، والله اني استمر ان شاء الله، يعني بوجودك طبعا، يعني من بعد الله سبحانه وتعالى. يعني لا تبخل عيني يا عزيزي المشاهد، دواعك عصبي يا اخي. المهم شباب، خلينا نبدا بالفيديو ونقول let's do this. Shit. Here we go again. حيا حيا شباب، شلونكم؟ يا رب بكركم بخير. اليوم راح نشوف عركة مشاهير بين فرانكو وتيفو، مثل ما شفتوا بداية القصة شلون بدت، وخلينا نشوف والله شنو صار او بعد ما انتهى النقاش ايش راح يصير او شنو صار. صورني، تعال تعال، انزل لعندي، انزل لعندي، انزل. يلا روح روح روح. هاك يا شباب، اللي فهمته انه هذا اللي جاي يصور هذا لبناني، لان هي العركه اساسا صارت بلبنان، هذا لبناني جاي يصور وهذا اللي دا يمشي قدامه عراقي. طبعا انا اشوف يا شباب انه ما دام انه بيناتكم زاد وملح، يعني ما يحتاج تكبر السالفة، او ممكن نقول ممكن مو تكبر، ممكن تكون السالفة دراما واحنا دا نحاول يعني ما يخاف شباب، انا وين مشينا مستفاد ان شاء الله مشاهدات، يعني اهم شيء يا رب يعني ان شاء الله. طبعا شوي قدمت الفيديو حتى يوصل، لأنه السالفة طويلة لحد ما يوصل. الله، افشل مصور شفته بحياتي هو هذا اللبناني، يعني لا هو اللي رايح مصور قريب ولا هو اللي من بعيد مصور، التصوير بيحاول. خلينا نشوف على شو؟ والله شباب، نوم فرانكو بالقاع طول مترين و شنها انت؟ ولا كنت المفروض تنيم ديناصور، تنام انت بالقاع؟ God damn. انضربت وانباقت تليفوناتي وانباقت فلوسي. اتمنى من الحكومة اللبنانية الوقت. هاي شنو؟ شو مسوي بوجهك؟ لك حتى البوتوكس مو هيك، والله نافخه لك نفخه معدله. وبال live نزلت بوحدي ومأجر تاكسي بوحدي وطالع بوحدي، ها، وخليت ابو التاكسي يصور، وابو التاكسي غبي، تصويره مو واضح. والله ساعة على المصور يا اخي، تصويره خرا يا اخي، ما بدنا نشوف عدل، يعني لا شفنا العركه ولا هو يعني لا ما يفيدك هذا. لا لو منك بعد ما قتلت فرانكو اقتل المصور بعد. ويرجع ويقول باقي فلوسي، يقول والله باقي الفلوس مالتي ابو حق الجايف، تليفوناتك اخذتهم غصبا ما عليك وخاوه، التليفون اللي غلطت من عنده علي وعلى عرضي وعلى ديني اخذت خاوه من عندك، حتى توصل لك هاي الرسالة، التليفون اللي حطيته وغلطت عليه من عنده. على عرضي، ها، وعلى ديني صار خاوه يمي، وكسرته وذبيته حتى لا يقول اخذ تليفوني راح يبيعه. ابو حلك. اشوف انه عركتهم كلها عبارة عن غلط، ان كان اساسا دراما او ان كان بدون دراما، لانه حتى لو دراما باچر عقب الناس كلها تقلب عليهم، شوف يضحكون علينا. هاي اذا الناس يفتهمون، بس اذا الناس فحوكه ما يفيد وياهم هاي السالفة اساسا. هاي النقطه الثانيه، اذا كان مو دراما فاشوف انه هذا الشيء اساسا زيادة عن اللزوم انه تروح تكتله. وهذا يعني شوف يا هذا الوقت يعني مو مال الخوات، يعني اشوف انه الخوات انتهت بالنسبة لي ب 2015 16، يعني اشوف انه هاي انتهت بعد المشاكل. يعني اليوم الزلمة صراحة محسوب انه يجيب علاقة، يشتغل، يتعب على نفسه، يكون حياته. Come on بابا، come on. وما استحي من احد طالما انغدرت، اطلع بهذا وجهي هيجي لان انا انغدرت. Bro، بس خليني اقول لك شغله وحده، شايف هذا طولك لو عندي قسما بالله احتل بيه العالم bro. من تشوفني وجه بوجه انيا ذاك الوقت تقول ما انغدر. انا رجال جاي امشي رايح على البحر، اريد اتونس، جاي سياحة وعندي شغل على باب الله. والله يا فرانكو ما ادري ايش اقول لك يا حبيبي، والله العظيم يعني انت المفروض هذا طولك، والله لو مو يطيقني والله لو يطبون علي 100 bro، I don't care bro. المشكلة يعني شوف، هو الولد هو يقول انه هو يعني ماخذ بطولات مدري شنو، انا همين ملاكم الحمد لله والشكر، خشمي همين مكسور الحمد لله والشكر، ماخذ بطولات همين، بس ما طلعت خارج العراق لانه صارت عندي شوية ظرف وكذا الامور، بس مو معناته انه انطي ظهري bro. انا من ذبانه انا ادور ذبانه مستعبر، درت عليها ما اتحمل. انت شلون bro؟ What? لك ما تقفلي، لك اسالك بالله لو يهودي ما تنقهر عليه؟ لو يهودي والله ما اوقف لك، لو ما ادري من انت ياو انت ولك انت ياو. ولك والله العظيم اليهودي ما يسويها. شو قال؟ لو يهودي ما يسويها، انه ابوه فصل عنده النت، ظل مشكل. ولك والله العظيم اليهودي ما يسويها. والله يا فرانكو حبيبي ماكو واحد ما يسويها، لان هي بعد هاي المشاكل هذا تصير okay، بس يعني واحد يا اخي شوية تهدوا بالرحمن يا اخي، انا متاكد هو فيلم هندي، يلا تهدوا بالرحمن. ولك شفتني لان انا سني واحنا اخوه، احنا اخواننا الشيعة كليتنا اخوه. قلت سب الامام علي حتى شنو؟ والله اني ضربت لي انسب الامام علي، انا ساب احد. ما فرانكو عزيزي، سالفة الدين لا طبونه، احنا هاي كلها ما نعرفها، احنا صرنا شياب هاي المرحلة كل احنا سمعناها. يقول لك شغلتين لا تدخلهن براسك، يعني لا تحكي عليهن، لا الدين ولا السياسة، خوش حكي. فانت لا تحاول تسوي طائفة رحمة لوالديك، خلي شوي الوضع حاليا صاير هدوء، يعني انت لازم شوي تسوون بلبلة يا اخي. Und die Nachricht für die Deutschland. ولك هاي شنو اللغة هاي؟ لا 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 بالله اعد. Ich bitte euch. Ich brauche eine Hilfe. والله ما ادري يا شباب، والله رتبها ايش بنت شوية كراث يا اخي. God damn bro، صار يحكي على الخضروات. God damn. واللي باعك كنت طالع وياه البارحة، هاي من عندي لك هدية. واللي باعك طالع وياه البارحة الصورياه وعلى شرط بنية. والله قلت ان السالفة لازم بيها بنية، هي لو فلوس لو بنية، يعني الصراحة الفلوس تغير النفوس والبنات شو هي شي هون. بنية اللي باعتك هي ب $200، خلتك اياها من الاخير. اني انسان شفتوا؟ سالفة صار بيها فلوس بعد. قلنا لكم يعني صراحة لا تدخلون بياتكم الشيطان، لأن الشيطان شوية واحد لوتي، وفانا شغلة بعد اخوك انت شوية يعني هواي ماخذ ميانه يا رب العالمين، شوي لازم تنصيها شوية. صريح وما خاف بس من هذا اللي فوقايه. نصيها بالله عليك، يعني انا دا شوف انا وياك مو ضدك، بس حاول لا ترفع ال system مالتك العالي، يعني please، يعني شي bro come on man. وراجع لاوروبا وش عندك؟ اطلع لي باوروبا وشكو واحد يطلع وراه اشقه بالنص، شكو واحد باوروبا يطلع وراه ويسال عليه اشقه بالنص. حتى من هسه اقول لكم جماعة اوروبا دير بالكم، جماعة اوروبا دير بالكم، واحد يسالني عليه اشقه بالنص ببلده، اتعنى له البلدة والله. شنو bro انت هالك انت يعني ما دا افتهم، يعني انت شو انت طالب الناس كلها جولات، شنو الفتيله؟ شنو الفتيله؟ تعال انزل لي، لا اقول لك لا تنزل لي، خليها بعدين. هاي خاوة اخذته من عنده. Share ال live، لازم تقعد عم. Share ال live. هاي شنو ماخذ تليفوناته بعد؟ العب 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 العب، داع بيها فرانكو. هاي تليفوناته. يغلط على والدتي بال live بالعراق. والله تعنيت له من اسبانيا، تعنيت له من اسبانيا. هاي تليفوناته، اذا زلمة خليه يفتح live هو. والله بعد اخوك هو فتح live الصراحة، يعني لقينا وجهه مورم كأنه كوكب. المهم يعني الصراحة يعني حسن يعني زيادة همين يا اخي، فوق ما قدرت تبوك تليفوناتي يا اخي، انت شنو انت؟ هسه على الاقل شاشة مرت لي واحد، انا اريد 17 Pro بوكس مروكسك. هاي التليفونات، شوفوا سوت بالتليفونات. اني وراح انطيك مكان التليفونات، تروح تاخذهن. انا انطيك مكان التليفونات. انا كسرت الكيان اثنيناتن التليفونات، وهسه راح اذب الكيان بالزباله حتى ما يقول محتاج تليفوناتي ياخذهن. فلش الكيان تفلش. والله ما ادري يا شباب، والله ما اعرف شنو اقول. هل يا ترى هاي دراما؟ هل يا ترى هذا الشيء بيناتهم؟ انا اشوف الايفون عادي، الشاشة تقدر تسويها، وممكن الوجه يلا نقدر نقول يتعالج، او ممكن نقول هذا ممكن يطلع مكياج، فهمت شلون؟ يعني هاي الحركات مال جماعة makeup artist، okay. فاقول يعني والله ما ادري ايش اقول يا شباب، يعني حلو هاي اقول والله ما oh my God، قمت اخرط. وهاي قدامك يا بعد الروح، هاي هم قدامك الثانية. فلشتك يا تفلش اثنيناتهم. هاي عيد لكم اياه مرة ثانية. لا يا معود، على بختك، وتعيدها لما تعيدها تريد تكسر قلبي فوق ما انت تكسر التليفون مال ولد ربك. هاي مليونين، ما عندي مليونين. اني ناوي، تعرف شنو؟ هاي قدام ال live ومحسوبه علي. بال live الاول واحد انا مقدم له ورده حمراء، وجماعه اوروبا ما يعرفوش ورده حمراء يعني قتل، بس من قال لي بالله وداعت والدتي وداعت والدتي وداعت، تعرف ايش قال لي وانا جاي اضرب بيه؟ قال لي محمد انا عراق من عندك وبيك، لو ما قال هاي الكلمة اني شاق له رقبته. انا اليوم مرجعي جنازه للعراق براس امي. باور جماعة اوروبا يعرفون الورده الحمراء يعني قتل، وهاي مشهورة علي. بيكو بيكو، احنا كنا والله يا شباب ده يحسسني انه الظاهر انه مو سيناريو، لانه ده يحلف هو فوقاتها يعني، وما ادري يا شباب، يعني ما اعرف، يعني هو وقفت بعينه سالفة انه احنا عراقيين وكذا، ويقول كان رجعته جفه للعراق. ما ادري يا شباب، والله السيناريو جدا طويل، ما اعرف، ما ادري. كالعادة يا جماعة الخير اترك التعليق لكم، فكتبوا لنا بالتعليقات شنو رايكم بهذا الشخص وبفرانكو. هل هذا الشيء سووه هو عبارة عن سيناريو، لو الظاهر انه يردون مشاهدات وكذا وهالحبشكلات؟ مثل ما انا اريد مشاهدات. فاتمنى يكون استمتعت في هذا الفيديو، فاذا انت استمتعت لا تنسى انك تحط like لهذا الفيديو، اذا انت ما مشترك اشتركوا بالقناة. وهاي الاحصائيات مرة ثانية يا شباب، اتمنى اللي يشوفه اللي ما مشترك يشترك بالقناة وفعل زر التنبيهات، وانتظرونا ان شاء الله بتغيير المحتوى شوي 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 حتى تتعودون. مثل ما نزلت لكم الفيديو مال اشياء صارت او اشياء تفجع، ان شاء الله ترغبوا فيديو جدا رهيب راح يعجبكم ان شاء الله. فاشوفكم على خير يا شباب، كان معكم سويمي او سلام، ونقول لكم يعني حبايب قلبي نحبكم كلش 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 كلش، مو كلش كلش، نحبكم. واه see.